مرحبا بكم في ريفز بوانت. اليوم ان شاء الله باش نشوفوا مع بعضنا بروبليم مع لي زوند ميكانيك دون لو. نعرف برشا منكم عنده معناها مشكلة في الشابيتر هذا سورتو في الدو ديمونسيون. دونك باش نحاول في البروبليم هذا باش نلم لو ماكسيموم معناها لي زاستوس و لي تروك اللي تنجموا معناها تفهموا بهم. بيان سور كان عندكم دي كيستيون ماذا بيا تبعثولي معناها سو فورم دي كومونتير في الفيديو هذايا باش ان شاء الله بقدر ربي تنجاوبكم نعاونكم هكذا. باهي نبداو. دونك لهنا جوست باش نعملكم تي رابيل على لي زوند ميكانيك دون لو. نتوما تعرفوا لي زوند ا اون ديمونسيون، سا فو دير اش معناها عندك فيبرور اللي هو معناها عبارة على سورس تاع لوند مربوط بكورد. الكورد اون فوا تحركها دونك تبدا تصير فيها بروباغاسيون تاع اونت. دونك هذه تسمى في معناها ديمونسيون اون معناها ا اون ديمونسيون. دو ديمونسيون واش معناها؟ سا فو دير باش نعمل سكون ابيل سوند مثلا في كوف نتاع ماء، عندك ماء لهنا وبداو يخرجوا لي سو فورم دي سيركل. جينيرالمون لي سيركل هذوما كيفاش؟ فما دي سيركل نسميوهم كريت معناها بارتي نتاع ماء تبدا خارجه هكا على برا، وفما دي بارتي اللي من بعدهم يسميو لي كرو، دي ريد كرو. كرو بصفة عامة نعبرو عليهم هكا بوانتي، وبالمتخالف من بعد تولي وحدة كريت وواحدة كرو انسي دو سويت. نتوما الماء كي تضربوه مثلا بحجرة ولا ترميو فيه حاجة ولا كذا باش تلاحظوا كونو فما سكون ابيل دي سيركل كونسونتريك. سيركل كونسونتريك معناها سيركل عندهم نفس السنتر والريون ماشي ويكبر. دونك هذوما كيما قلنا يبداو فيهم دي ريد، فما ريد كريت وفما ريد كرو. لا ديستانس ما بين دو ريد دو ميم ناتور، اش معناها دو ميم ناتور؟ مثلا ما بين الكريت والكريت اش معناها؟ مثلا هذه كيما قلنا وسطانية كريت وهذه كريت، ديستانس بيناتهم بلامدا et une longueur d'onde lambda. Mais bien deux rides de nature différente, هي lambda sur 2 معناها distance ما بين واحدة كريت وواحدة كرو هي lambda sur 2. donc هذه juste par définition. باهي توا إذا كان عندكم مثلا إشكالية مثلا واضحة في 2 ديمونسيون مش واضحة ولا حاجة، اخدموا بها على أساس كايني onde mécanique à une dimension في وسط الأحبال. ولو ديفيرونس تو نشوفوهم بعضنا معنا في الإكزرسيس، لكن جينيرالمون لي كيستيون هما نفسهم مع نفس البرانسيب. باهي نبداو دونك بالبروبليم. دونك لهنا on dispose d'un vibreur dont la pointe S affleure au repos un point haut de la surface d'une nappe d'eau. Les vibrations sinusoïdales donc verticales de haut débutent à t égale à 0 selon l'équation y0 ça met l'année de 10 moins 3 sinus sans pi t. معناها عبارة شنو عطاني؟ عبارة عطاني l'équation horaire نتاع source لهنا نسميها O. وجينيرالمون في معناها في اللونج معناها 2 ديمونسيون source نسميها O généralement. باهي on éclaire la surface de la nappe d'eau avec une lumière stroboscopique. Déterminer la fréquence maximale des éclairs permettant d'observer l'immobilité des rides circulaires. اش معناها؟ الماء كيما قلت لكم هو باش يبدا سو فورم دي سيركل كونسنتريك، فما معناها دي سيركل ماشيين ويكبروا. ديما نذكر اكزومبل نتاع كي ترمي حجرة في وسط الماء باش ترى دي سيركل. باهي هذوما شنو عملنا لهم؟ عملنا سكون ابيل ستروبوسكوب. ستروبوسكوب هذا شنو؟ الضوء يبدا يشعل ويطفى في ساعة معناها بفيتيس قوية برشا avec une certaine fréquence. وبيدو عنده فريكونس معناها عنده توقيت اللي يشعل فيه ويطفى. باهي selon la fréquence هذيك نجم نشوف 3 حالات في الماء. نجم نشوف سوا لي سيركل ايموبيل معناها لي سيركل اون ديري كانوا واقفين، سوا راه لي سيركل كانوا ماشيين في السونس بوزيتيف هذا عملتهم معناها في تي بي معناها ماشيين ويكبروا، ولا راهم في السونس نيجاتيف. الكيستيون لهنا نتاعو شنو قالك؟ طلع لي لا فريكونس ماكسيمال نتاع لي زيكلير ولا فريكونس باش يمشي بها ستروبوسكوب اللي نجم بالفريكونس هذيك نجم نشوف لي ريد
سيركولير نتاعي ما يتحركوش ايموبيل. باهي هو الشرط الاساسي كيما تعلمنا معناها في الكور باش معناها لي غيد يظهروا ايموبيل لازم البريود نتاع ستروبوسكوب تي او تكون بروبورسيونيل للبريود نتاع لي غيد نتاعي معناها تيغال كا فوا تي افيك كا هو سي ان اونتيي نون نول معناها يسوى 1 2 3 4 ainsi de suite. دونك الشرط الاساسي لازم تي او ايغال كا فوا تي. باهي اش معناها اور نحن نعرفوا كونه بصفه عامه ان ايغال 1 فوا تي 1 سور تي. اش معناها ça veut dire لهنا الريلاسيون تاعي معناها ان او ايغال ان سور كا. بيان سور باش تمشي بالمقلوب الحكايه معناها الفريكونس نتاع ستروبوسكوب نتاعي لازم تكون ايتيغال لا فريكونس نتاع اللوند نتاعي معناها لهنا في الماء سور لونتيي كا. لهنا كي نشوف شنو هي الفالور الماكسيمال اللي نجم معناها ياخوها ال ان او في حاله بركه وقت اللي تكون كا ايتيغال علاش خاطر كان مثلا باش تاخذ 2 ولا 3 ولا 4 الان تمشي معناها تصغر. دونك لهنا لا فالور ماكسيمال اللي نجم ياخوها ان او هي ان سور 1 معناها هي ان. دونك لا فريكونس العاديه ان. باهي باش نعرف الفالور هذه منين نجم نجيبها نثبت لهنا في ليكواسيون تاع السورس. شنو لي دوني نجم نعرفهم؟ الدوني الاول نجم نعرف لامبليتود هكا 2 10 موان 3. الدوني الثاني اللي هو الاوميغا والدوني الثالث اللي هو عندي الفي دو او تيغال 0. باهي دونك لهنا عندي الاوميغا تيغال ا 100 بي. اور شنو نعرف الفورمول تاع الاوميغا هي 2 بي فوا ان. دونك نفهم لهنا الان قداش نجم تسوى. دونك لهنا تيغال 50 هرتز. دونك الفريكونس ماكسيمال نجم ياخذ ستروبوسكوب هي 50 هرتز. فوالا. مي attendez la question n'est pas déterminer la longueur d'onde lambda sachant que la distance séparant les premières et les sixièmes rides observées immobiles est 4 cm. On déduire la célérité. باهي لأن نحبك تطلع longueur d'onde lambda. وشنو هو الدوني اللي مدهولي لهنا ما قلنا l'onde كي باش نراها sous forme des cercles concentriques. عطاني ديستانس ما بين الريد الاولى معناها السيركل الاولى بالكل. دونك هذه مثلا اول ريدها هي اللي باش تظهر ايموبيل حتى يكشي للسيزيام سيركل مثلا هذه هي نمرو 6 هذه هي نمرو 1. باهي لهنا نردو بالنا من حاجه باش نجم نطلع اللامدا. باهي لهنا كي مثلا نثبت لهنا في السوابع نتاعي هذه الريد الاولى هذه الثانيه هذه الثالثه هذه الرابعه هذه الخامسه. اللامدا هي شنو كيما قلت لكم من الاول؟ اللامدا هي لا ديستونس ما بين الغيد والغيد معناها ما بين السيركل والسيركل. دونك مثلا هنا هاو باش نعمل باغ اكزومبل 6 غيد. هنا دونك هذه قلنا هي الاولى نعمل هذه دونك الثانيه هذه الثالثه هذه الرابعه باغ اكزومبل وهذه الخامسه. دونك كيما هكا قلنا لي ديستونس اللي بينات معناها لي سيركل هي ديما لامدا. به دونك هذه هي لامدا هذه لامدا هذه لامدا هذه لامدا وهذه لامدا. اش معناها؟ معناها ديستونس ما بين الريد الاولى والسلسله قداش نحسب؟ دونك عندي 1 2 3 4 5. دونك لا ديستونس ما بين بروميير ريد والسيزيام ريد هي 5 لامدا. برشا عباد يقولوا 6 ردوا بالنا. انا علاش عطيتكم اكزومبل تاع الصوابع؟ لهنا نعتبر لامدا هي ديستونس ما بين الصباع والصباع. دونك هنا عندي 5 صوابع نحسب قداش من ديستونس بينهم قداش من لامدا. دونك عندي لامدا 2 3 4. دونك عندي 4 لامدا. دونك قمروه كيما هكا كيما الاسباس ما بين الصوابع في الريد. سافو معناها اذا كان عندك من 1 ل 6 تنقص مثلا من 6 ل 2
6 للدو قداش باش تكون؟ باش تحسبها باش رقم 4 مثلا ما بين دوزيام غيد و سيزيام غيد ديما احسب الفضوه والديستونس اللي بيناتهم هذا كيفاش تلقاه. دونك هذه 5 لامدا قال لي قداش تسوى هي لهنا؟ قال لي 4 سنتيمتر. معناها عندي لهنا دوني 5 لامدا ايكال 4 سنتيمتر. اش معناها؟ معناها اللامدا لهنا قداش تسوى؟ دونك باش نعمل انا 4 sur 5. دونك لهنا نجم نلقى اللامدا باش نلقاه 0.8 سنتيمتر. معناها بون نبدلها en متر هي 0.8 10 moins 2 متر. هذه هي لاستوس كيفاش. باهي قال لك كوندوير لا سيليريتي، ما نمشي نحسب لا فيتيس في. في نعرفها هي كيفاش تتحسب، يا اما لامدا سور لا بيريود تي والا لامدا فوا ان. انا والدوني نتاعي بحكم لهنا شنو الدوني اللي عندي؟ عندي لا فريكونس ان، قلنا راهو ان قيم طلعتها من هنا ان هي دونك 50 هرتز. دونك لهنا فاسيلمون نجم نضرب لامدا فوا ان معناها هذيك 0.8 10 moins 2 donc fois 50 donc نلقاو la vitesse هي 0.4 متر seconde moins 1. donc هذه هي la vitesse. هذه كيفاش تعرفوا؟ دونك كيستيون تري سامبل. باهي توا نتعداو للكيستيون اللي من بعد. donc لهنا شنو قال لي؟ donc deuxièmement petit a établir l'équation horaire du mouvement d'un point M de la surface de l'eau située à la distance R égale à 2,6 cm de la source. Donc لهنا عبارة شنو؟ عبارة لهنا الماء ما قلنا هو عبارة مثلا دي سيركل كيما هكا. لهنا اختار هو مثلا بوان كيلكونك، بوان كيما جات بوان M مثلا نسميه كيما في الكورت تختار بوان كيما جات وتبعها كيفاش تمشي. توا اش عباره باش نعمل انا لهنا؟ عباره في الديستونس هذه ار ايكال 2.6 سنتيمتر باش نتبعك البوان ان باش يصيروا او كور دو طون. علاش لهنا قلت او كور دو طون؟ على خاطر في اللوند بصفه عامه شنو يعمل؟ مره يفيكسي الطون مره يفيكسي ليسباس. لهنا الى فيكسي ليسباس معناها الديستونس فيكسيها. مادام فيكس الطون مادام باش نشوف عباره البوان ام او كور دو طون باش يصير لك كيفاش ماشي تتنقل. باهي دونك لهنا اول حاجه ريفليكس نحبكم تستانسوا به هو شنو؟ كي يعطيك ديستونس طلعها اوتوماتيكمون اون فونكسيون دو لامدا، وكان عطاك طون طلع اوتوماتيكمون اون فونكسيون دو لا بيريود تي. علاش؟ على خاطر باش تسهل لنا برشا كالكول لاستوس هذا. ما ديما تكتب مثلا هنا مادي ديستونس ار نكتبها ايكال كذا كذا اون فونكسيون دو لامدا. باهي هنا نذكركم لا فيتيس شنو هي الفورمول نتاعها الفيتيس؟ الفيتيس لهنا دونك تنجم تحسب دو ميثود، يا اما لامدا سور لا بيريود تي والا الميثود الثانيه نجم نحسبها ديستونس كيلكونك اللي هي ار، خاطر نخدم في دو ديمونسيون ديما نقولوا ار سور طون تيتا. باهي باش نعمل لهنا الار قال لي هي 2.6 سنتيمتر. اش نعمل؟ نقسم ار sur lambda باش نعرف كيفاش نجم نكتبها فونكسيون دو لامدا. دونك نعمل 2.6 sur دونك لهنا اللامدا قداش لقيناها نحنا؟ قلنا دونك 0.8. دونك لهنا نجم نحسبها فاسيلمون بحكم عندي الفالور نتاع اللامدا وعندي كل شيء. دونك نجم نحسبها فاسيلمون لهنا sur لامدا اللي لهنا دونك 0.8 نلقاها ايكال 3.25. دونك شنو نفهم لهنا؟ نفهم لهنا كونو R إيكال 3.25 لامدا. اوتوماتيكمون زاد عندي الحق باش نقول كونو تيتا اللي هي الدات إيكال 3.25 فوا تي. هذه تعرفوها لاستوس. كيما الفاسون اللي تكتب بها الديستونس اون فونكسيون دو لامدا هي بيدها نفس الفاسون اللي تكتب بها الدات اون فونكسيون دو لا بيريود. كيف لهنا علاش عملت كيما هكا انا فونكسيون دو لامدا؟ كيما قلت لكم باش تسهل عليا على الاخر الكالكول. دونك لهنا انا تو باش نطلعها شنو نعمل؟ نعمل ليكواسيون تاع كيلكونك معناها حاجه كيلكونك. دونك لازم ناخذ نعرف y ام دو تي هي شنو هي بصفه عامه. دونك ا اللي في حالتنا هنا 2 10 moins 3 sinus 100 pi t
moins 2πx, là, on a deux dimensions, donc route 2πr, sur lambda, plus phi de s. C'est-à-dire, بصفة عامة كيفاش نكتبوها l'équation تاع حاجة quelconque. باهي الار لهنا ماني نعرفو قداش، نعرفو 3.25 لامدا، ولهنا نشوفو كيفاش باش ترتاح ديريكتومون تو سامبليفي لامدا ديريكتومون. والفي دو اس لهنا نعرفها صفر هكا دابري ما دوني، في دو اس نقصد بها في دو او في الحالة تاعي لهنا. دونك est égal à 2,10 moins 3 sinus 100 pi t. نعوض هنا الار دونك تولي موان 2 بي فوا دونك الار قلنا قداش 3.25 لامدا سور لامدا، والفي دو اس كيما قلنا هي صفر. دونك جو سامبليفي باللامدا من الفوق واللوطر. باهي 3.25 فوا بي قداش، دونك باش تعملها بيان سور لهنا باش نضربوها فوا 2 بي كاريمون. دونك لهنا معناها جوست نحسبها على جنب، دونك 3.25 باش تعطيني 6.5 بي. اور هذه 6.5 هي عبارة شنو هي؟ عبارة 6 بي بلس بي سور 2. دونك لهنا كيفاش نجم نكتبها؟ هي 2,10 moins 3 sinus 100 pi t plus 6 pi moins pi sur 2. اور انا اش نعرف 6 بي معناها حاجه بير فوا بي عباره زيرو. دونك هي عباره شنو هي لهنا؟ هي عباره 2 10 moins 3 sinus 100 pi t moins pi sur 2. دونك هذه y m en fonction du temps. معناها في دو ام هي هذه الفالور جديده لقيتها موان بي سور 2. دونك عايز ميثود تعملوها كيما قلت لكم، تكتب ديريكتومون الار نتاعك اون فونكسيون دو لامدا. كان حاجته بالايكغيك اون فونكسيون دو ار اش تعمل؟ تكتب الدات نتاعك اون فونكسيون دو تي باش تصير لك نفس السامبليفيكاسيون كيما عملنا لهنا. داير نشوفوها في نفس الاكزرسيس. باهي دونك لهنا شنو قال؟ بوتي بي ريبريزونتي دون ان ميم سيستيم داكس لي دياغرام سينوزويد دي طون تاع لي موفمون او والام. باهي ركزوا معايا مليح لهنا على بالنسبه للتصوير كيفاش. لهنا يحبني نصور له الفارياسيون نتاع السورس او كور دو طون كيفاش، ونتاع لو بوين ام تاعي كيفاش. باهي شنو نعمل هنا؟ دونك لهنا ناخذ روبير نتاعي en fonction du temps. Donc y معناها بصفة عامة. علاش كتبت y؟ خاطر فما y دو اس و y دو ام، ولهنا طون تاعي. أول حاجة باش نصورها هي شنو هي؟ ليكواسيون تاع السورس avec s de t كيما قلنا هي 2,10 moins 3 sinus 100 pi t. باهي ديما كي تصور السورس معروفة معناها بحاجة معروفة. الاس ديما تخرج معناها هي تخرج من الزيرو، معناها كي باش تبدا تتحرك ديريكتومون معناها من الزيرو انت والدوني نتاعك بيان سور. دونك هنا شنو نعمل؟ هنا ساهلة برشا كيفاش. لهنا نختار البيريود نتاعي نحددها. هنا البيريود نتاعي باش نقولو هذه سي لا بيريود تي، معناها ايشيل اللي اخترته، وهذه مثل لومبليتود اللي باش تطلع. بيان سور لهنا هو سوا باش يعطيك لومبليتود سوا انت باش تعمل ايشيل. باهي هذه ا تي ايكال زيرو y اس دو زيرو سينوس نتاع صفر قداش هو صفر. اور لونغل هنا في دو اس ايكال زيرو. شو معناها؟ معناها كروسونت ما باش تخرج كروسونت. دونك صافا السورس معناها ساهلة برشا كيفاش تصورها. لاستيوس لهنا باش تبدا خدمتك معناها نظيفة. جينيرالمون كي تبدا في بيريود كيما هكا تي، هنا عندي 2 تي 3 تي 4 تي، دونك نعمل بيريود كامل. شو معناها؟ باش نعمل طلعة وهبط. دونك هذه ابري مثلا تجيني حاجة دونك طالعة كيما هكا باش تهبط في الشطر دونك وتعاود تطلع. دونك ainsi de suite. حاجة كي سو ريبيت معناها حاجة ريبيتيتيف باش تقعد تعاود. دونك هكا
Voilà. Ainsi de suite. المعروف على اليغريك كي تعملها فونكسيون دو طون راهي معناها الكورب ما توفاش بالكل تسرح هذاك نسميه بروغريسيف. باهي تو باش نصور الام. دونك السورس اسهل حاجه تتصور الام. نرد بالي من حكايه الام بصفه عامه كي باش تعملها كورب دو طون معناها باش تبدا في دات معينه معناها ماهيش باش تبدا كيكا. اش معناها؟ دونك كيما قلت لكم انتو عباره شنو عباره صورت السورس كيفاش قاعد يتحرك. هذاك علاش خرجت من الصفر. البوان ام هذايا وقتاش يبدا يتحرك؟ من بعد وقت معين. يقول القائل تو الوقت كيفاش باش نطلعو؟ انا شنو قلت لكم؟ نحن مشقين كون اكس يتقال 3.25 لامدا. قلت لكم عينيكم مغمضه معناها الدات اللي باش تبدا فيها البوان ام تتحرك هي نفس الكريتور. هي ما بين بعد 3.25 تي معناها بعد 3.25 بيريود. كيفاش تصوروه؟ معناها عباره باش تصور خط راقد كيما هكا ومن بعد بدا يتحرك كيما في الكورت. دونك شنو نعمل انا هنا؟ نجي نفوت 3 بيريود. دونك هذه بيريود تي، هذه 2 وهذه 3 وربع. اش معنى 3 وربع؟ معناها تاخذ ربع بيريود. ربع بيريود معناها تاخذ الطلعه هذيك اهو. دونك 3.25 تبدا من هنا بالدات هذه. اوكي دونك نجم انا نصورها تو الكورب نتاعي معناها فاسيلمون. دونك عارفها بالكورب نتاعي باش نتحرك من هنا. لكن يقول القائل كيفاش باش نعرفها؟ اسكو كرواسون ديكرواسون معناها كيفاش باش نجم نطلعها؟ انت لهنا عندك دو ميثود. باهي كيفاش؟ شوفوا الاستيوس لهنا معناها باش نعرفها اسكو طالعه ولا هابطه. هو سو كي سو باش تخرج من الصفر، لكن اسكو طالعه ولا هابطه ما نعرفش. باهي عندك لهنا ميثود من اثنين. انا مو ليكواسيون تاعي نعرفها نتاع غريك ام دو تي. اش معناها؟ معناها في دو ام نعرفها قداش هي موان بي سور دو. يا اما تعمل انت في دو ام موان في دو اس وتشوفها قداش. مثلا هنا الحكايه نتاعي شنو؟ موان بي سور دو جات هذيك كتبتها بالاحمر بالعاني باش تشدوها في الخط. موان بي سور دو اش معناها؟ معناها لهنا عندي ام ايون quadrature retard par rapport à la source S ولا par rapport à O في الحالة نتاعي لهنا. باهي عندي كيما هكا. لهنا كيفاش معناها سا فو دير كي نحب نعرف كيفاش باش تتحرك الكورب نتاعي يكفي كونه نعمل كوادراتور روتار. اش معناها؟ نعمل لهنا كوادراتور روتار معناها سا فو دير فما ديفيرونس تاع تي سور 4 اللي تعرفوها في الفورسي. معناها نفوت لهنا ناخذ البريود هذيا ونقسمها على 4 وديجا واضح الديكالاج ونكمل نصوت. والا لاستوس الثانيه كيفاش؟ تاخذ ليغريك ام هذيك تعملها ديريفي. هذه الديريفي نتاع ليغريك ام دو تي. دونك باش تعطيني 2 10 moins 3 donc 100 fois 100 pi cosinus 100 pi t moins pi sur 2. دونك هذه عملتها ديريفي. باش تعوضها في الانستون هذيك اللي باش تخدم بها. معناها تعوضها في اسمها في الدات تيتا ايكال 3.25 فوا تي. لهنا باهي جوست باش نعطيكم انا استوس تسهلكم الخدمه على الاخر. دونك لهنا ايكال 2 10 moins 3 fois 100 pi cosinus. الاوميغا نذكركم اللي انتم عندكم الحق باش تكتبوها كيما هكا 2 بي سور تي. نجم تبان في الوقت 100 بي نجم تكتبها 2 بي سور تي. عطاو نقولكم علاش. باش التي هذه نبدلها 3.25 fois la période t moins pi sur 2. دونك لهنا جو سامبليفي بالتي من الفوق ومن اللوطه. 3.25 fois 2 قداش؟ دونك قلنا 6.5 بي. 6 هي عباره صفر تبقى لي بي سور 2. بي سور 2 موان بي سور 2 تعطيني 0. كوز دو 0 هو 1 دونك بوزيتيف.
Bien sûr, il y a des méthodes de manière plus ou moins compliquées. Donc, soit tu as phi de m moins phi de s, ou elle تعمل الديريفي ترومبلاسي طون تاعك وتشوفوا بوزيتيف ولا نيجاتيف. علاش؟ باش نعرف معناها الكورب نتاعي اسكو طالعه ولا هابطه. اوكي؟ دونك اون فوا عرفتها لهنا دونك تاكدنا منها كون هي كرواسونت، نجم انت تصور كيفاش معناها تقرا حسابك ديما فما ديكالاج تي سور 4 معناها ديما فما ديكالاج تي سور 4 كيما هكا. دونك هذه كرواسونت كيما هكا. دونك باش تطيح مثلا هنا كيما هكا et ainsi de suite. Donc ديما فما ديكالاج. Donc ديما فما ديكالاج اللي هو t sur 2. décalage t sur 2. وهي كيف زاد ما تقفش. دونك هذه الكورب نتاعي كيفاش دونك بالمتخلف. المهم ديما اقرا حسابك ديما في الديكالاج اللي موجود في t sur 2. باهي توا نتعداو للكيستيون اللي من بعد. دونك لهنا دونك كيما قلت لكم ماذا بيا سوا تخدموا بالميثود نتاع الديريفي هذيك معناها تشوفوا السين نتاعك بوزيتيف ولا نيجاتيف، والا الفيد تعمل ديفيرونس نتاعك وتشوف انت كيفاش تراها اسهل معناها القمر. باهي توا troisièmement la surface de la nappe d'eau est une surface circulaire de rayon 8 cm et de centre haut. Donc là شنو عطاني surface الكل نتاعها معناها عطاني الريون نتاع الحكايه اللي قاعده تصير فيها البروباغاسيون نتاع لونط. معناها عباره لهنا تعرف شنو كيما في تجيو نتوما في الكورد ينجم يعطيك اللونغور نتاع الكورد قداش. لهنا عباره عطاك الكبر نتاع البارتي اللي قاعده تصير فيها البروباغاسيون. دونك هي 8 سنتيمتر. Donc là, قال لك écrire l'équation d'onde progressive à t égale à 0,05 secondes. باش معناها لهنا تو باش نعملوا عكس اللي خدمناه قبيله ما شفنا au cours du معناها au cours du temps كيفاش معناها قبيله il a fixé l'espace وحب يشوف y كيفاش تتبدل au cours du temps. توا il a fixé le temps باش يشوف معناها dans l'espace شنو اللي قاعد يصير. دونك هنا شنو نعمل؟ هنا نكتب انا ليكواسيون تاعي بصفه عامه كيما معناها مسنسل بها، لكن قبلها كيما قلت لكم ماذا بيا كي يعطيك طون والا يعطيك معناها اسباس معناها اكس ولا ار كيما في الحاله تاعي لهنا كان عندك ار تكتبها فونكسيون دو لامدا وكان عندك مثلا هنا دات كيما هكا تكتبها فونكسيون دو تي. دونك لهنا كيفاش انا شنو نعرف انا ليكغيك ام في الحاله تاعي لهنا معناها عباره باش نشوفها en fonction de r à quoi t'égale. Donc le nez est بصفة عامة شنو هي 2 10 moins 3 sinus. Donc كيما العادة 100 pi t باش نكتب بصفة عامة بعد نعوضها moins 2 pi r donc lambda plus phi de s. Donc هذه كتبتها بصفة عامة. في الحالة نتاعي لهنا شنو عمل له؟ on fixe le temps هكا ولا؟ باهي لهنا شنو تعمل؟ تاخذ تي هذيك اللي هي 0.05 باش تسهل الكالكول على روحك على الاخر. هذه تقسمها سور لا بيريود تي باش نعرفها قداش تكتبها فونكسيون لا بيريود تي. دونك هذه لاستوس كيفاش؟ دونك هذه كي باش تحسبها انت باش تلقاها تيغال 2.5. اش معناها؟ معناها الدات المتهالي اللي هي تي ايغال 2.5 فوا لا بيريود تي. شوف هنا كيفاش باش يسهل الكالكول على الاخر باش تولي اللي هي 2 10 moins 3 سينوس. باهي هنا مش لازم نخليها 100 بي، نتذكر نكتبها 2 بي سور لا بيريود تي. راهو لونغ يظهر لكم صعيب، هي الاستوس نتاعو هما شونجمون هذوما اللي قاعد نعملو فيه. دونك تولي فوا تي لاني لا فيكسي لو طون دونك تولي فوا 2.5 تي moins 2 بي ار sur lambda plus phi de s اللي هو صفر. باهي دونك y m de r شو تولي؟ دونك كيما العادة هي 2 10 moins 3 sinus. دونك لأن جو سامبليفي بالتي منا 2.5 fois 2 قداش تعطيني؟ تعطيني دونك 5 pi moins 2 pi r sur lambda.
اوكي 5 بي اش معناها 5 بي 5 بي معناها عباره 4 بي بلس بي اور كيما قلنا اي حاجه بير زوجيه راهي صفر دونك عباره شنو عباره 2 10 moins 3 sinus pi moins 2 pi r sur lambda لهنا جوست حاجه غير خاطر البروفيت يحبها تبقى عندك فورم كيما هكا بي موان اكس نذكركم عارفكم ما تحبوش تريغونومتري موبليجي عندي سينوس دو بي موان اكس هو بيدو سينوس دو اكس هذه جوست بور فاسيليتي معناها لو كالكول بالنسبه لكم انتم دونك نجم نكتب هذه ديريكتومون هي 2 10 موان 3 سينوس 2 بي ار سور لامدا طبقت القاعدة بي موان اكس هي نفسها اكس دونك هذيا y ام دو ار دونك هذيا ليكواسيون تاعي معناها ا تي ايكال 0.05 دونك السر والحكاية اللي سهل لك الكالكول الكل كونك كيفاش تكتب تي ان فونكسيون دو لا بيريود تربحك وقت برشا دونك هذيا لاستوس باهي توا شنو طلب مني قال لي représenter une coupe transversale de l'eau le long d'un diamètre à t égale à 0,05 معناها في الايكواسيون هذه تو باش نصور باهي فاش تفرق الايكواسيون هذه معناها تفرق في معناها ثم فرق ما بين ا اون ديمونسيون ا دو ديمونسيون دونك ركزوا معايا مليح كيفاش تصير باهي لهنا شنو عباره شنو كوب ترانسفيرسال مي مش قلنا راهو هو عباره حاجه سيركولير كيما هكا عباره انا باش نعمل كوب كيما هكا باش نغزر من الشيره هذه عباره باش نقصها ونشوف من الشيره هذه المنظر كيفاش دونك عندي دو ديمونسيون فما منه وفما منه دونك مشيتي دونك لهنا كي باش نصور الكورب نتاعي دونك نعمل بارتي من الدوبان هنا في الكتيبه هنا نحط ار لهنا ار خاطر جو ريبريزونتي اون فونكسيون دو ار ولهنا عندي دي ام دو ار نتاعي باهي لهنا شنو عمل لهنا إلا فيكسي لو طون الطون قلنا راهو الطون هو عباره لهنا في الحاله نتاعي لهنا هو 0.05 سكوند لقيناه قداش هي عباره 2.5 تي دونك اوتوماتيكمون شنو هي الديستانس اللي مشاها الماء تكتبها وعينيك مغمضه هي عباره نسميها ار لهنا هي 2.5 لامدا عباره شو عملت انت عباره شنو يقصد بها الدات تي ايكال 0.05 عندك الماء قاعد يتحرك في الدات هذيك بالذات خطفت تصويره ديما قمروها وقت اللي فيكسي الطون عباره شنو عباره ان خطفت تصويره معناها هكا بالمصوره وخطفت لاسبي نتاع الماء في الحاله نتاعي انا هذيك كيفاش دونك هنا شنو نفهم كون لا ديستونس باركورو هي 2.5 لامدا اش معناها عباره باش نصور كورب تعمل دو بيريود وشطر وتقف دونك هذه اش معناها هذه عباره عرفت اير ماكسيمال قداش عرفت انا وين باش تقف دونك هذه لاستوس معناها كيفاش داكور دونك هذه حطوها في مخاكم بالقدا باهي توا نعرف وقت اللي اير تسوى زيرو هو اكيد باش يخرج من هنا صفر لكن ما عنديش فكره اسكو الكورب نتاعي معناها لهنا باش تكون كرواسونت والا ديكرواسونت معناها ما نعرفش لهنا تو سامبلومون شنو تعمل فما حاجه من اثنين يا اما تشوفوا الميثود نتاع الفروندونت هذه مذا بيا